أنا من واحد دوار بين الجبال، كان عندي ديك 17 سنة، كنت بوحدي دراري لي قدي كلهم خارجين لمدينة كل واحد فين مشى. المهم كنت كنفكر نخرج من دوار وجا واحد ولد عمتي لدوار، وقلت ليه أنا نمشي معاك. المهم اتفقت معه باش نمشي المدينة عنده. واحد الأخ ديالي وصل داك نهار اللي غادي نمشي معاه، كانت عندي 50 درهم، مشيت بلا ما نقولها الوالدة حتى واحد نعرف انني غادي هو براسه ما فراسوش واش مفاتنها لحتى واحد. المهم مشيت معاه وداني عند الأخ ديالي المدينة، فواحد دار كاري فيها البيت مع واحد الدري. المهم هاد الدري اللي كاري معاه الأخ ديالي فاش كيجي فالعيد كيعاودي لينا أنه بعض المرات فالليلة كيشدوه جنون كيخنقوه. المهم اللي جيت لعندهم تفكرت داكشي لي كيقولوا عليه وخفت منو. ديك البيت فيها 4 متر على 3، وكل واحد فيهم عنده زدارية وبونجة كينعس عليها، وكل واحد فقنته باقي الوسط خاوي، وديك البلاصة الخاوية غادي نعسى فيها أنا على ضص. المهم ديك الليلة نعسنا أنا والأخ ديالي، وهذاك مدخل من برا حتى 2 دليل وجاب شي حاجة كياكلها الأخ ديالي. نعس وأنا بقيت سهران وخايف وتخبيت تحت المنطة، وداك دري درت عليه شي سيناريوهات فراسي باقي ما شفته. بقيت سهران ليل كامل وكل متوتر، وكنت سنة إمتى يغجوه جنون، وكل ما دار شي حراكة بقيت كنت زير تحت المنطة ليل كامل من عسدت الصباح. المهم دازو شي يمات وتعرفت على داك دري، وكان ظريف على التصور لي تصورته فدماغي. وكان واحد المرة مشى معايا كيقلب لي على الخدمة وكيسول ما بين المحلات. المهم فدوك الأيام لي دازو عمرو شدو جنون بالليل حتى رتاح بالي، وبقيت كنعس بلا خوف. ولكن فواحد العشية جا واحد الخوادري ديالي تاني وداني معاه ضبر ليا على خدمة، وكان هو ساكن فواحد دار لي خدام فيها ساكن فيها غير بحدو. المهم بث معاه ديك ليلة حتى الصباح وما خدمتش، ما زال فديك الخدمة. فطرت معاه وصلت ديك 10 صباح ورجعت للبيت تاني. المهم فاش رجعت ما كانش عندي ساروت، بقيت كندقي الباب حتى فتحوه لي الكراية الباب ديال تحت البيت كانت فتبقة الثانية. طلعت كندق الباب ديال البيت مجاوبني حتى واحد، وديك البيت عندها واحد سرقم صغير فيه القرياج. فاش طليت منه لقيت داك دري طايح معوج فديك البلاصة فاش كنت كنعس. كون نعست ديك ليلة كانت عنده ديكي 34 عام وازن شوية. شفته في داك المنظر خفت وخرجت من دار، وبقيت كان دور في المدينة حتى العشية. فجاء الخوادري فالعشية لقاه فديك الحالة، حيت الخوادري كيخدم كيخرج مع 6 صباح ويرجع في 5 العشية. قال ما راسو غير شدوى جنونه تاني ومقاصوش بقى هكاك حتى وصل المغرب. وقالها لدوك الكراية لحداه وتجمعوا عليه تما والقوة ما كيتحرك وعيطو البوليس والقوة ميت. كانت صدمة لقاع هادوك لي فديك دارو هاتشي حقيقي وباقي. كنت فكر داكشي الله يرحمه في هاد النهار.